مجيد، ما يقدر حق لي. هاي شنو حسام؟ اسمع، قل لي يعقوب، هذا المكان منا ورايح النا، واللي يجي لهنا اي واحد منكم انعل والديه وقتله مثل الكلب. واجيب توفيق يردون ياخذون معلومات منا ويقتلوه. خل اوديك للمستشفى. اقدر اتحمل، روح طلع توفيق من هناك. ماشي ماشي، رايح. يلا نطلع منا. انت سبع. خرب. هذا الفلوس مجيد. راح يلزم هذا الخنزير. ما تحتاج هاي زعيم، دايرات زينة. انا اروح اصلح يم ابن عمي، هذني بسيطات.